السلام عليكم ورحمة الله. فيديو النهاردة يا جماعة عن حيوان أبو عوق. أبو عوق ده يا جماعة تمام، بلده الأصل أمريكا الجنوبية. تمام زي ما أنت شايف أهو أهو، ذكر وأنثى، ذكر وأنثى أو ذكر وإنثى، أي حاجة. تمام. فترة التزاوج بتاعته من شهر 2 لشهر 5. تمام. سن البلوغ من سنة ونص لسنتين ونص. الرعاية بتاع الولادة يعني من 6 شهور بتاع الرضاعة، يعني فترة الرضاعة من 6 شهور ل8. الفطام عند 4 شهور طبعا. تمام. المفروض يعني الوزن من 5 كيلو، من 70 ل 110. تمام. وزنه وهو صغير يتراوح من 5 6 كيلو وهو لسه مولود بس. فسنه هو كبير من 70 ل 110. ده حيوان ابو عوق. ابو ايه؟ ابو عوق يا جماعه اهو. نقرب لكم كمان شويه. هنا بقى فرس النهر هنا غرقان في الميه زي ما انت شايف حضرتك. طبعا هو مش فاضلنا. تعال، ده حضرتك ما بيهزرش. ده فرس النهر ما عندوش هزار. هزارهم تقيل شويه يعني، ما بيحبوش الهزار يعني، بمعنى صح يعني. ده فرس النهر. العضه بتاعته 4 طن. تخيل كده انت بقى، يعني 4 طن كده نزلت مره واحده. انت متخيل لما تبقى 4 طن كده، يعني حاجه كده 4 طن خبطت في واديه، الموضوع صعب شويه صح؟ فهو العضه بتاعته تعادل 4 طن. العضه بتاعته. اطلع، تعالى هنا. مش عايز يطلع. اهو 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 الوحش. وحش. تعال تعال سلم على الناس. تعال هنا اهو. الوحش التاني اهو، شبح ابيض. ده الشبح يا جماعه. الشبح اهو اهو. الشبح اللي ما شافش الشبح اهو، هو ده الشبح. الشبح التقيل فرس النار يا جماعه. شبح درجه اولى يا جماعه، بس شبح ما بيهزرش. هزاره رخم شويه وهزاره تقيل، ما بيحبش الهزار. اوعى تقرب منه، اوعى تقرب منه. احترس احترس اهو. بيسمع الصوت من تحت الميه يطلع لك يقول لك انا اهو، انا قاعد منتظر الاكل عشان اكل. ما بيهزروش. ده يا جماعه فرس النهر، عشان برضو في ناس مش عارفه، بيعيش ل 50 سنه. بيعيش لايه؟ ل 50 سنه. سن البلوغ من 5 سنين ل7. سن البلوغ الذكر او الانثى. تمام. الرعايه بتاعت الطفل اللي هو الابن يعني، طبعا الشبل الصغير زي ما بيقولوا، او الفرس الصغير، بيبقى الرعايه بتاعته 2 سنين رضاعه. فتره الرضاعه. موضوع الحمل بقى من 7 شهور ل8. ماشي. انما الفطام والكلام ده كله يعني، والكلام ده يعني ممكن على السنه 10 شهور يتفطم. انا بتكلم عن الرعايه 2 سنين يعني تهتم بيه الام والاب وهكذا يعني. تمام. بس الفتره بتاعت التزاوج دي. شبح تعال هنا اهو اهو يا جماعه اهو اهو تحت الميه اهو اهو. بيمدنا دماغه اهو. ده يا جماعه منتظر الافتراس على طول. العضه بتاعته تساوي 4 طن. انت متخيل عضته قد ايه؟ 4 طن. مفيش كلام، مفيش هزار. هنا الشبح واحد بس. قناه الشبح يا جماعه بتقدم لكم كل حاجه تتخيلوها عن الحيوانات الشرسه والمفترسه والطيور وكل حاجه. حضرتك لو انت اول مره اخبط اللايك. لو اول مره بتشاهدنا اخبط اللايك كده الجميل.
وبعد كده ايه هتتابع معانا القناه كلها فيها جميع الحيوانات الشرسه والمفترسه والنعام وكل حاجه. فيديوهات اقوى ان شاء الله، هتبقى اقوى ان شاء الله، بس تدعمونا اكتر واشتراكاتكم تكون اقوى باذن الله. اهم حاجه الدعم يا جماعه والاشتراك. تمام. هنا زي ما انت شايف ده المكان اللي باتوا فيه. تمام اهو. ده مصباح، ده شبح يا مصباح. شبح مصباح خد مصباح. عالف عالف خد خد عالف. تعال اهو بياكل يا جماعه، اهو بياكل اهو. خد اهو جاي لك اهو. اوه اوه اوه. يلا اوه اوه يلا افتح. اوه اوه. عزيزة عزيزة مشغولة اهي. اوه افتح. اوه. اهو الشبح الصغير جاي اهو. اوه اوه. مصباح. اوه شبح اهو. على عايز يوكل يا سيد قشطة. على عايز يوكل سيد قشطة. السادسة مش محتاجة اكل اصلا، ده واكل لما شبعان بس ما يبطلش اكل. عزيزة عزيزة اهو. عزيزة شبح، ده شبح وده عزيزة. تمام. شبح افتح بقك، افتح. شايفين شبح ارفع. ها افتح بقك. يلا بينا افتح بقك يلا. شبح افتح. عزيزة افتح بقك. ها عزيزة يا عزيزة افتح بقك يلا. انت بتعمل ايه؟ ما تجيبش هنا. انت هتسيبيه كده؟ تعال عزيزة. شبح تعال يا شبح. خليك بعيد، ابعد. شبح ما تقربش منه خالص عشان غلط. هما بيعملوا ايه؟ جعانين عايزين ياكلوا، منتظرين وجبة حلوة كده ياكلوها. مش لما ناكل احنا؟ ايه ده بقى ده رحت فوق عمو. عزيزة شبح افتح بقك، افتح كمان كمان. شايفين يا جماعة المنظر؟ بس يا عبد ابعد. ده مش هزار، مش هتهزر معاه. انا ده هزاره تقيل، هزاره رخم، ما بيهزرش، ده بياكل على طول. قطمة واحدة خلاص شكرا. قطمة واحدة ده هنزل. هي قطمة واحدة وخلاص على كده. يعوض ربنا فيك. خلاص على كده. هنلمك بقى، هنلمك في اكياس من جوه. ده لو بقى عن سليم انا هفطس اصلا. اكيد طبعا. شبح ارفع.
يلا سيد قال لك اسمه شبح وعزيزه. خلاص بقى مش عاجبهم الكلام، نزلوا شكله قال لك بيضحكوا علينا مش هيدونا اكل.